بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الإنسان في أحسن تقويم. نشاوي جديد ما شاء الله عليك يا مولانا. انت مجموع القرة، انت فارس القرة، انت نجم لامع يتلألأ في سماء القراءات. فتح الله عليك مولانا ما شاء الله. اقرأ وزدنا. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله ما شاء الله مولانا. يستصعب هذه المقامات، لن يقرأ أحد إلا أمثالك يا مولانا ما شاء الله. هذا فضل عليك، زادكم الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. حلاوة ما شاء الله. فلهم أجر غير ممنون. أيوة مميز ما شاء الله، ممتاز يا مولانا. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. الله سبحانك يا رب. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله سبحانك يا رب. واذكر الله. الله الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
شاء الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ نعم اقرأ ما شاء الله. اقرأ اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله الله الله. صدق الله العظيم. الفاتحة.